السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده حبيت اصور لكم الشط الجميل اللي احنا رحناه كده في اسكندرية طبعا، ودي منطقة المندرة. طبعا في بيبقى عندنا هنا المندرة دي بتبقى قبل الشيراتون، وقبل طبعا الشيراتون بيبقى قبل المنتزه. زي ما انتم شايفين الشط جميل الصراحة، بس اهم حاجة ان انتوا تروحوا قبل الزحمة كده، تروحوا الساعة 7 6 ونص عشان تقعدي كده وتبقي مستمتعة بالبحر وهدوء البحر، وطبعا ميبقاش زحمة. زي ما انتم شايفين العيب الوحيد في الشط ان هو بيبقى فيه الصخور دي زي ما انتم شايفين كده، بس لو انت حابة ان انت ما تنزليش جنب الصخور ممكن تتمشي حبة لقدام كده، هتلاقي نفسك في شط القوات المسلحة. طبعا انتوا عارفين شط القوات المسلحة بيبقى اسعاره غالية شوية، بس احنا الشط ده التذكرة ب5 جنيه، وطبعا مش بتدفعي حاجة غير عدد الافراد، وانت لما تقعدي كده بتدفعي حاجة كده اسمها خدمة. الخدمة دي بياخد 10 جنيه 20 جنيه اللي انت التبس اللي انت تديه للي هيقعدك تحت الشمسية بإذن الله. وممكن برضو ما تدفعيش، بس يعني انت كده بترضيهم بحاجة بسيطة. هنا انا حبيت اتمشى لكم شوية كده قدام عند القوات المسلحة. زي ما انتم شايفين الناحية دي الناحية اللي فيها صخور، ولو تمشينا لقدام هيبقى شط القوات المسلحة. الصراحة مية تحفة، مية جميلة ما تفرقش ما بين ده والشط ده، بس الصراحة هو موفر طبعا في الشط ده. حبيت الوقت قد ايه هو نضيف وقد ايه هو جميل، بس اهم حاجة تروحي الصبحية كده قبل الزحمة عشان تستمتعي بالبحر. طبعا زي ما وعدتكم ان احنا هنشارككم كل حاجة في اسكندرية واديكم حبة نصايح كده وانت رايحة اسكندرية. زي ما شايفين حبينا نلعب في البحر شوية وفي الشط شوية، ومتنسيش كده الألعاب بتاعة الأطفال وانتي رايحة تاخديها معاكي. وطبعا الموجة بتاعتنا كده جميلة، بنحب نلعب مع الموجة كلنا. الصراحة الشط ب5 جنيه ما يفرقش عن أي شط غالي، بس انت هتوفري فلوس تانية بحيث ان انت تتفسحي بيهم، تشتري فطار وانت رايحة، تشتري أكلات، تشتري مثلا حبة عصاير وانتوا رايحين أو حبة شيبسيهات للأطفال. يبقى انت كده وفرتي تمن التذاكر وقعدتي على نفس الشط، وطبعا كلها بحر، هو البحر. بس هو في عيب وحيد طبعا، انت لازم تقعدي تحت الشمسية، ما تختاريش ما بين الترابيزات. ما بين الترابيزات بتبقى ما بين كل شمسية وشمسية بتبقى ترابيزة ما بيبقاش جاي عليها ظل، طبعا بيبقى جاي عليها شمس، فانت تختاري تقعدي تحت شمسية عشان طبعا لما الشمس تطلع كده ما تتحرقيش طبعا. زي ما انتم شايفين انا رجعت للشط بتاعنا تاني، لعبنا حبة في الشط بتاع القوات المسلحة ورجعنا كده. حبيت اصور لكم الشط برضو الصراحة. ده الصبحية كده، ده كان يوم تاني، فأنا حبيت برضه أصور لكم الموجة والبحر كده تستمتعوا بالبحر. وإن شاء الله يعجبكم لما تروحوا المصيف بإذن الله تنزلوا في الشط ده. في طبعا شواطئ كتير أسعارها معقولة وعلى قد كده. حبيت اسكت شوية تسمعوا صوت الموجة وتستمتعوا بصوت البحر. الصراحة حتى لو انت مش بتنزلي البحر كفاية ان انت تقعدي كده قدامه وتستمتعي بالموجة الرايحة والجاية دي. الصراحة تحفة، حاجة كده مريحة نفسيا. لو انت حابة التعليقات تكتبيلي اي تعليق عن اي سؤال ان شاء الله هرد عليكي. اكتبيلي كده في التعليقات اللي انت عايزة تسألي عليه. ولو حابة تسأليني عن اي مطاعم، احسن مطاعم موجودة في اسكندرية او احسن اماكن نزورها او اي حاجة، ان شاء الله فيديوهات كتيرة هنزلها لكم كده، فلوجات كتيرة عن اسكندرية. وطبعا هنزل لكم فيديو عن حديقة الحيوان، وفيديو عن هنروح المكتبة ان شاء الله هصورها لكم من جوه، ونشوف كل حاجة كده وهصورها لكم مع بعض، بحيث اللي ما راحش كده يتفرج معايا كأنه راح بالظبط ان شاء الله. طبعا اسكندرية مليانة فسح، وطبعا اسعارها على قد الايد مش زي اي مصايف تانية. الغردقة بتبقى غالية، مرسى مطروح بتبقى غالية، لكن اسكندرية كده على قدنا ومعقولة، وفي نفس الوقت فسحها كتيرة وأماكنها كتيرة، وطبعا مليانة أماكن حلوة وجميلة إن شاء الله هصور لكم فيها بإذن الله. وده كان فيديو النهاردة. لو عجبكم البحر والموجة والشط ب5 جنيه، شط نضيف أهو زي ما انتم شايفين، متنسوناش باشتراك ولايك. هذه فكرة، مع ألف سلامة.